داقي مسحسم لحيه اللي أجت حد من دور حري عدالتك ديمقراطية تنهتم دور كحتكن هاي تنهتم تعبيتي تا أو كاك أكهتم في الرجمين برابر سلس بارتي دور برد الإسر لا يسمى فرقت نورك كيه دولة تجري ركاك لما دعت جرى جادتوي داك تنهتم تجري توبكو هوي أباهيان عقول ديكو سكاي جركاي جيتمم كينيا عاصمة نيروبي ادي أنوكو يكونوا يتكتهتان كينيا ركاكي تلي أنغويتي وادولوي برابر سليهتان غريكلا تكتهتان حاجي دل مدعة ترسيه جيتم تحت الميعاد يتم تبيه تلفزيونك عفر في هدلني كتاتا جيتين تحت المسكدة ليتوبك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سينك الحكوي كتاتا رستين داقي عم بكينيه دا قد فكتو فنها حيو دا قول سين الوقتين محمد ولا عم دا فنها حيوم لحيه اللي أجت حد من الدور حرية عدالة كي ديمقراطية اللي جالس تحت نهتن الدور كهتا كن هاي أو كاكاي تنبلت نهتن برابر سل تعبيتي تا أكهتم في الرجمين هاي أجد حد من لاي أنا كرته تنهتن بارتي تكي ركاكي تحد لينكي أنا كرته بارتي تدور بوردلي السرويدا يوسن بارتي تي يودوره أجوجسيه أنجويتي عم بسنه جيتي ماناكي تونه كادوكو يودوره أجوجسيك الجرسون أنا هين ميديا حتى ما كابون وأنا هين تامكاي ساعات كيف يوكي مجلة التلتون هديان دفعون دعنا هي نجرسيت التي جامعة التبارتين تهي أونلاين اللي تنتحيو تحت نهتن دورت ما يسعره بعد عساتون هاي أباك جيتي مانا ينميت مدقم فجل راقفنا قحنا وعدي أجتكاي فيل حده بريتوكي ساينس ملاكاي ساينس حتى ما كاي برابر سلهتن عم بمتهتن كوسع كيف وكعدتا ممي الذي جوسون دعنا هي النجورا كيف فيل حده بريتوه برار الكادوك تكتنهتن أيم كوسع كيف وكعدتا ممتي يسهني هنا دلوت جيت مهوي تكتنهتن تا ممكي يسهن محلكي أنجوي عم بالسماه ينم تتارجوي تسحسم الدفقت محمد طاهر نهدا يسلم ساينسكي فيلي حتى بريتو ملكاي كل تورلو يعيني هن ساينسكي كسحب نتي تتاي متر تحت نيتن اجر كلاكي تعبتي تاي اللي راعسان ما يدعين تحت نيتن غورتي اوغي تحت نملي فيلي حتى بريتو ملكي برابر سلي كسحب فانتينانكي تيعيت نيتن دغورتي لكو ولا لكوتو يغرسن غدغدلو ولا لكوتو دايوسيني هن ساينسكي فيلي حتى بريتو ملكاي ساينسكي كسحب دايرك ترهني هن دكتور سليمون بنور العدوسي هنا لاي فريحة جداية كوسا على ركتكاي تاكين فردين تحتني معدوشي تحلاي تنبلتني تنتعبتي تأرعسك قرانا ماي كل دقره مسؤوليات كنه تنمي عدوشم قدو تو ينقل هنا دسابة جامعة كاي بروفيسور أسرات هايلي كوسا لودته أحي وانهن هنجي لفت لي تعبي فنها قرامكاي تحلاي محل دي كوسك قرام فردين تحتني ميس حسم باردار جامعة كاي بابليكيشن كي دوكمنتيشن دايركتور دكتور ناجر تكلي سلا عدو شاهن ناتو قحتكي كوسا على دكالي تاما تاكو هويلوسس كي كاتت مكادو اللي ديساكاي تاما فناكاك حليني كي تمانه نمتي يابم يمرمر سنمبار قدايوش تلقنا أغاتا كاي ساينس كي فيا حدو بريتو ملاكي ديتا بروفيسور فوركي كاسو إسلي كتوكوي كوسا كي فوكا عفان تيناني كوسا كي فوكا علويركي تحتني تندليتي تا جيسي سانماي كينك عمبال سنتاتني تندركي كنيتن مكسيسي كسالو ديتلي تنبليتني تنتعبتي تأرعشون هو ساينسكي فيلي حدو بريتو ملكاي كساع أبنسو سيرة اللي في رسك جيتي مانه نمي عدوتم أفرقتنو هركاكي دولتك أمتاي تجراي ركاكي لاي غير ستهتنه تن مدعد دغراعه قاده تا موميلي تكهتن تباكتهتن أمتاي أبانا هنا حطو تدقو سجرك جيتي مانا هي نميت مدقم أراجع دفقتني ما ده وقسين هدا يسيح جلا دقو فنها جحيم أجتك دور بردي سومالي ركاكي بحرا أو دودي وقت تحت نملي
دورو بوردي تترسيان مرقع سدمي مدعه انتلي أقول لم هنماي أغتك دورو بوردي سدقم إثيوبيا كاي دورو بوردي عفركا كاي بحرا أو دودلي صدون تكهتن دورو فانتيناني أكفكيمي وايتناي دورو تا أو دودل أكه قرسيتي وايتنه تترسيان مرقع كتاك سومالي ركاكيه دولتاي بوردي تترسيهن مرجع أقول اللي ويتمكي بوردي تترسيهن هم مرجع كادو كوي عجتاك كوسا سكاي تبحر أو دودي سومالي ركا كفنه جحسوي كادو كوي دوروهم رجوناي تو تعبي نل اللي أرحكوي بوردي هي يسدجه هي سجم تو كتاكاي دورو بوردي تا إسرو جبله ين معدوسك بوردي برسلو كعفر ركاكيك بحر أو دودي دورو كهجرسيتي وايتنه تترسيه أن مرجع كل ميك دجا دورو سلام كيسا يهكهجرسيتنك إروهوي جرسي هدفها تو اللي وايتحتنا ميحيهني هن ما يبلع على يسدجم دورو بوردي فريما دو هبلتو ركاكيهم أبا مهجر اللي واهين متكايك هاي دورو فانتيناني أنكل أننا الديسنتم فردين تامي حيلو دستور اللي ينمع عدو سكاي بورديتوه كإرهوي سومالي ركاكاي دوروه دايوام تعبو يكلي أرحكوي أيفتهاي السره ينمي مدعقر لي معنا تحيه مدعقر معنا تحيم أكي وايتهتنم كي أقول لحاجتنا هكي وايتهتنم يحيين رد لي يسدقم تو كما كعكوي سومالي ركاكاي بوردي تترسيهن مرقعاي دور مينت كي دورو غرغرسيتلي أرحيه برسلوكو دورو سلام ديبوه وقتم كنم آرغوكوي دولة دقر كنكوي دورو مدعه أبنوهوي بوردي اللوك عقول سماكاي كين التنهت المدركيك أكاه يوعني إنه بوردي كسيسم أدس أبا جامعة نهر سملاك دكتور أبي أحمد اللي بريتهني هنا بريتو برادهيتي دي مويكونا مليونه بريتا يعيهتان بريتو منصوفا حتو هو يتحم برسلكو كوي حتو كحتكيتني هتان بريتو برادي بشاشا إنك هايتو حدو بريتو براكي أغاروكو نمي هايتو حدو بريتو برادي كنم على دريس كتاتنم أدس أبابا جامعتاي فدريكنا هرسمالك دكتور أبي أحمد اللي بارتيهان بريتو برادي حتوه تياي دي مويكونا مليني بريتا ياعيتان بريتو تيتيته منصوفا حتوي أبتين حتو كهتكيتن مكادو كوي باشا إنك هايتو حدو بريتو براكي أغارو نمي هايتو حدو بريتو براي كني أدس أبابا جامعة بريتو برادي حتوه تحيتن مكادو كوي صدومتاك ديسكتوب بكمبيوتري تبان كيس دوحتاك لابتوب بكمبيوتري لباتنتاك ترابيزايتون نكادو كوي بارتين تلدا فيتاتان كراسيكي إنكي مكيناي كني تبريتو برا حتو أكهبون دوديني هنين مكادو كوي أغاته مانغو فيدا مكالتيتان بريتو برادي كني متاغا يانماي بروفيسور تاسا والدهناي عدوسي تبريتو براي حتو كهتكيتن هيال بريتا جيتين تحتان بارتين تكادو كوي إسني كي إسني برا مركتا توركاي أغاتان فعيتان بارتين تيكون هوي محلانان فردين تماي يسدقن باشا إنك هايتو حدو بريتو براكي أغارو نامي هايتو حدو بريتو برا هدال بريسا جيتين تحتان بارسين تكادو كوي بارتين دود دليتان إدقا تدرو كارعي ليتان بريتو بارتين تيحينين فردين تماي عدوسين باشا إنك هايتو حدو بريتو برا بارسين تكي دريفهم متا كادو كوي أد سببها جامعة تابتيتان حتوي تبريتو برا هدالاي سوكتيتان تعبيتيتا راعي سم دعيليتان مي عدوسين برسالو كوي حتو كهتكيتان بريتو برا هدال سوكتيتان برا برسالي تعبيتيتا بارتين تاف سوكتيهياي أويه الدركادو كوي رعتم دعيلي متاغهاي أد سببها جامعة قد قحسنا يانماي دريفهم متاي انتي اللي حبوه أد سببها جامعة أنه تن حتو غرسي بريتو برا هابتوه دغانا حلتيتان مي عدوسين
masikadali tobokuyu daagi amuntite hina madafako to kanne ka kumade hina daagi tefana handa bukra inno afaka geyn hina oyti tefana haga xiyum كينيا كعاصمة مقالة نيروبي ادي انو كوي كونو تاكيتني تانا كينيا ركا كيتلي انغويته وادو بارو دولة دافيسه ينمي كينيا بريزيدنت أوهورو كينياتا يسدجم نيروبي كي ماچاكو سكودسي تحتني تان مقالة ادي انو كوي عصبه كادو كوي كوفيد تبانكي سجال كورونا فيروسي أباك جيت ما هن سيسك فدري كتايا كاي تا بارولوي وادو هانغويته وادو كهجحتم فردين تحت نمكي عمبو سبب تاكود تحت نمي بريزيدنت أوهورو كينياتا يسدجم كينيا أوي أدروي برابر سليتان جامعة تي دي أنو كوي برتانه برسان مه إجرسيت تي عصبات دهاي MBCC جيتم تحت نمتاكاي إكهاي تحكتاكادو كوي كوفيد تبانكي سجال كورونا فيروسي عجتاكاي فيديوك جيتمه ينمكي جامعة التلكادو كوي أونلاين بريتو كهتان تحوين هاي MBM تحت نهتان برتانه برسان مهجر سيتي تدقوا كجدوا تحت نمي سدجم داي ايرورا ادت كورونا فيروس كوفيد تبانكي سجالة رب تحت نهتان مرتي تكين يلا اوسيماك تميته تنم عدو سيهني يعني بريزيدنت أوهورو كينياتا برسلوكو كوي مع عدة أروها أنو كوي عسيحة دوكي كالهتنهتان الكولوي وبسلهتنهتان حاجي دلاي كورونا فيروسي فيدري السكه أسمية هنا ما يكادوكو سبب يكو دعه ينمي سدقن China كي تركيا لونه ين فانتراو تايسيتني تنحد لداد ليسون وتاميتون وانا ين نمي أفحاجده ملوكتي تيسدجم أفحاجده ملاك China كنيهن وانج يوي أنكرة تاي تامقفني أبكاي جيتمم نما باروي دبلوماسي فانتراواي كنتم لجدتك أمه لو سيسه ينم عدوسه ينهناي China كفحاجده ملاكاي تركيا لوكلونو هين انفستمنت هجوا تغليكي كادو كوي انغويتي تايسيتني تنا حد لديغوسا كغدون هوي تونا هاي تركيا دولة لوكوي تامي تاجيتي معنا هين مي عدو اسم نما بارو ميروحوتي برسلوكو تكنولوجيا ارتفيشال انتليجنسي كي ديجيتال داتاي ايكونومي لانجيتلي اتلوكو تامي تونو هوي برابر سلهتان 60 جيتي ابين هين مكين أنا ما بعرف فانتراو كادو كل لانجت لي ددلا كيميتهن مي عدوتم تركي بريزيدنت رسيب طيب إردوغان كي تشاينا بريزيدنت هن جي شيبينج كادو كوي كاهل روبهن هن أيوفتا تبيسهن ميتم دجم تشاينا كاي كوميونستي بارتكي بول هيلي اللي جدا هاي أنك عسمعوك سين قفسيهن بريزيدنت رسيب طيب إردوغان أي تركيا إدانوك بعد حد من هايونتي كوفيد تبانكي السجال كورونا فيروسي تشاينا تهل فيدا كهرم وانا كي لو سيست هونو هابك جيتم تحت نهتن عقوله هوي تركيا هدولتاي فاتت دايوسا ينم بريزيدنت إردوغان عدو اسم
بارو هدا هو تتفنج حنا وعد منتسين هكذا ديوسني هندا وقفنا هاي جحيم عفرقتين هركا كي دولتك أمتاي تجري ركا كي لجرسي تهتني تام دعد جرّاعه تام ومت بياكي تهتني تان تجري دايلو هي برابر سلاحة التاي أبن عفرقتين هركا كي دولتاي عدولك عهتبان كي سيديحا مليوني تياي ديمو سيديحا مليون برجابة بحتهتني تان ديوات كي إنكي أمبولانسي تجري ركاكاي اللي سجاد ديني سلوي ركاكاي دولتكاي نهار سيسع على المسكر الحجة والعرباي تبسم محمد سيلا الدفكوت نهدا يسلم تجري ركاكاي قانون دقراعية دحرسان مهتامتاي بياكتيتن أمتهاي عفركاكاي دولتاي عقلوي أبم كمالي هايروي عفركاكاي كنهار سيسع الحج أول عرباي قبي عليه ركاكاي كاي حقي لأسا على جفت أرستو يردوكي سومالي ركاكاي حقي لأسا على جفت مصطفى محمد هاي تنهاي تأسيدي حركاكاي تكي فيلي مروحتي تجري ركاكاي إناي تهتن أما كلم مقالة لقيتي مكاي تركاكاي بدا برسل دريفا فكي دفنتي تن تجري دايلتوي قفني أبونوي دعن يهدروي برابر سلي ركاكاي تجري أمتك دعوتك حكاي تركاكاي اللي سجيني حالة فنايا دارهوي أكلكي فيو أبغيت ما نهيمكي برسلكوي تركاكاي تاي حقاني راعيني هنا عفركاكاي نهار سحدلوي أيون تكاي جابوسين هين سجالاي دموي إنكي مليون هجبا بحتي تنمى عدي أكلوي أبي سجيمي تمدقم كمالي هايروكادو كوي عفركاكاي نهار سعال حج أول عرباي تجري ركاكاي إنايتا تنمى كلم مقال جيت مكاي باهي هنا أكل حتوي تجري ركاكاي اللي سقدينتو زعلاني هان دكتور مولنا قراي تبسان مهتماي أبم عفركا كي دولتاي عدلق عهوي طبعا كي سيدي مليونه بري تيهاي ديموي سيدي حبولي ألفيه بري قبطي تندواتاي تنكادو كوي إنكم بلانسي حتوه يحونو يدعن تحتو تكلك لاي عفركا كنهارس على حج أول عرباي أبيهني هيا بلاي تجراي أمتاي اللي سكريتي تنحدو فانتدار هوي اللي دمي سوينه أدوتكي مراحني تحدي من لاي عقل أكو جيت مهينمكي برسلكوي عفر أمتاكي تجراي أمتا فنتيني هانتو بكيني 60 عقل دقيسون هوي نني حدلوي نمي هيتو ميدو هوي أبرين عقل كنيه تنم عدويشم هرصدا تجراي أمتا تعبيني تعبان حكين عقل له أواي كادو مري ركاكاي تكي كل ركاكايا ننتنا سن حدنا أما هي عقولك كنسبه أوايا إنكيت اللي دبرت حد اللي نتحميها نفكناك ركاكاي تك سدوح فريسي تناك حيس سدوح حركاكاي كوكو عقلنا محتامة أفكناي ستة اللي جايين يسكني ساعة قبي علي ركاكاي سومالي ركاكاي عفر ركاكاي ساقسي تنك حته دعانا ملا تجري متاع عقلنا تجري كادو اللي سوق الدولة كادو دعانا مال عقلنا مهتامة هاي تكمو كان ميتمي ساقو مالي حدلو وايت حدل دعانا مال كل ركاكاي كان حتى مقصودين إنه نهار صد سلام ميدينيك دقاك عقل نهار صدقني طبعا كي بحر ميديني هنا تاني مساكو هذا بني نانا عدلك عدلك طبعا كسدو حمليني دواتك مليون كسدو حبول 2000 تنمي أمبولانسنا تنكين هنا توكل مسابتنا تنمي نقول دعانا ملا نقعد تاما دعنا مالكين حتى ما يتوقع مكين هنا حبيبي أنا محا كنت تعبي هنو نتكاد مانغو تعبي بودك أواي كنوا حدا قاعد القدة تعبي كين قدامني تكي هلما نقادو دعانا ملا فحفنا عقولك كين قدنو هي أنا أفركا كاكاي مالوكي مدرد الدوسي بيروكوي نهار سعال جفت محمد حسن هاي أبيني هيا بلاي تجري أمتاكي عفر أمة مانغو تيتنا فانتادواي ليه تيتنا أمتاكي نهتنمكي جنتاي أبتي تما يستغاب أكتما أبكاي تعبين ليو فيه نمي دبكوي تجري هناي تيتي حقاني راعيني هناي أفركا كاكاي برابر سلي دعورتي كادا جد بابيني يوفي سوغي ماس حسوكوي تحكي كلاه تيتنا برابر سلي حاجي دلاي تنغوروي تيتنا أمتاكي نمي كما كعوكوي أبنانا عقلوي تحت أي سيدي كلاي فوحة فناي برابر سلي حاجي دلاي ستة عقلان متابع أبنو يانا ماي إيم عفركي تجري يانا كادو تاريخ دو كنا أوريف فنها سيتت مانغون ككروه تاني أمتاكي نمي ورسيه برسلو كوا جنتا أبته تما يستك كوكتما بكا تعب اللي وبكندوك تجراد دهنا عفركا كات أكا حدود فرعتها تندعورتي هدلا أساعة فنا تلمو فانتيناني برابر سلتنا نيتوركي بانكي ورنا تاني من كيه تعبي سوكتنا من دقيه توهكنكو أحاج دلي دبوكينا يفوح فنا مانغون سيتت كاكتان غوريهتن أمتكين مسبتها عقلو
أهتنك ميادا فوح فنها أهكتاي سيميلي سيتا عقول قرينو هي أنا معناها قانون دقراعي راح تانمي حدول تكو جنتات يلاي كله كادو أكي أنقاري حدلو معهم فانتادو هاي هاي سيتا اللي قرينو هي أنا مفرمو كادو تتشيسوي معنا تكلي تجري ركاكاي اللي سقدين توسع على هنا دكتور مولو نجاي أبيهني هي بلاي تجري أمتها بيكني بياك أرحكوي نمي هيتو أدهاي نهابتي تنعكل هوي كل سلك الدقح سأيانا ما أرحكوي أفركاكا كنارس على الحج أول عرباكي كلا هاي ركاكاي مالوكي مدور دوسي بيروس على هاي كنا بنه أحوى يحيوي دعم تهكلا هاي تكلي جب عليه ركاكاي دورتاي لباتني مليون بريكي نما أمبولانسي تنهد دوات حتوته أبينه نمكي سومالي ركاكاي كادو كوي لباتني مليون بري عقله يحم أفركاكا كنهرس على الحج أول عرباي أبنينا نحتو أهات أي سيدك الفوحة فنا سيدي حيتو يفري هيتو هده معنا حتو أبنو يانم إيهي حفرك من غافرتي مع أولايتوي محمد سلاي مكالم مقالا تونا هدفكتنا كك مادي هنداغو فنا هجاحها وعدي عفرك كك عافية الدحيري بيروي صدونك سجلا دعورتي كونا مقاله الديني سوحة دلوي مندعت أفتبو تحيمي عم بسم كمالي هيروك دبهانا ماي اتلك له كونا يروح ينتحي وهن هي مندعت أفتبي كادو كوي كل عافية فانتيناني أيونتي برسلوك دحستو دينا دايلو لانا نهكليم حلاك ينتحي وهن هي أفتبو كي نهتنمي عدو يتم محمد ويلي سكتات النم أفرك كاي دولتكاي عافية بيروي بوليو هفت بهجادوي كرمك كاي كونا سنتاك دهتنا لعهاي حين مي عمسيني هن ميتي سدقي من دعت أفت بهجادي عدو ديريكي طبعا كيما الحينكي إله لباتن فنهاي إنكي تنركاكاي كي دعورت حدلو يحين مي عمسيني هن مي عدو سن تافت بي كرمك كاي كونا سنتاك دهتنا لعهاي من دعت بيكي برابر سريتن بيكي تتكاي أفتبو يكو دعاهن أفتبو يحين مي عمسيني جيت مانانكي عفرك كاي حدلوي نما بولوي سجلت بني هالفيك تكيتن على عاي كونيرو هدتاي ستلك له تافت بهجادوي يحون وانا معي عدو سيتنمي عافية بيروكوي عافية قبلسياكي بيكل له دايركتريتي دايركتره يعني جفت واسع صدي كنكوي عفر امتاي تافت بهجادو توي قبها سقول لها سيتكاي سني دايلوي تافت بتوي اكاي انتفع من ان هاي ابانا مفدمتها تنمي سيحوي تدرسي اساك كلا بلهنمي بوليو غادوي غادي انا ما أفرفتها أما يبتيتاتي كي قلوبابي أركاننا هنهتن بياك التيتات معناته وبياكك أفتب أبنا معناته دبوك عفر هنيا تكة تهتن بارو حدلو يكي هنفتب معناته أساكي قمعتاي أساكي هيرو طبعا كيما الحين حيل له إلى كونا يرفنا يكوه ينقادو معناته قادي صدنكي كونا دعاراي كونا مقاله دين السلينكي أكله اللي إن الحنان هيكلي كأبانا مفدس انتهي أنا معناته إن أنت تنيه أبوتي تنيه برام مرتيتاتني مانجو مرتيتاتني مثبتها إنكي أفتبه ورجاله أفتبه بهانا مفدس انتهى أفتبه تنيه برابر سليتان دلوت التيتاتي برابر سليتان بياك التيتاتي كادو أفتبه هي وأنا نتمله وهي ثبتها أفتبي بولي هفتبيو كل عادي فانتينان لهنا قاعد حد ولا بنهي كنهم معرفة فانتينان لي أو يا قاعد حد الكابنا هاي عمرك كا وبكي هنا وكاي إلى كون سنة تكفنتنا هنيان ورو هان كله كادو كوي عافية بيروكوي إنتيكي على عافيته دايركتريتكي أفتبي برنامج على هي نجفتا أول قد لي أبيه يا بلاي اللي عدو يسهر إن لاي بولي هفتبي كل سنة لاي على هاي من دعت بي كينتي يكهبودي وأن هاي ينتحومي هنفتبو كنيتني مع الدوي سكاي تأفتبي قادي أرح دقوه دلتنيكي وقيتها يندقراي سن لفتكي يوعين فردمت معي عدو يسي أفتبي كله كادو لك دبم مري اللي أنا هنا روح يا سعيدك برحلة لي تونها لحلفك تياكي هن أوري ينيمي أو تحتنيمي تويسا إقرارات تاورينكيه بيلي أنا ما ستة اتفهم بها أنا وعدينا نما بولوي سجلة بن الفيك تجاكي هن أوري أفتو بيلي معنا عم بالله تافت به عموي اللي تكيتنا يلوك يكاي عافية فانتين لاي تافت بطوي ينتفع منه هوي دايلو بحته تندلتني إسلكو تكوي يحينيا انتم بولولوي اللي عدو سينيا إن لاي بوليو هافت بي على عهاي من دعت بي كينتي أكابو ديو أن هاي كالولو يكو دعايا أفت بكنيه تاني مسح السكوي رعته تندلتني تافت بطوي أكاي ينتفع من إن هاي سيحوي تدرسين
له كدم معه كفال كادو كتبات ابنه ورون إنه أنتي ورو كتبات أنا ما كدم معه ورو كادو كوكتايس أصابنا حيوم مع شنفتي كل يكلم لي من دعتك كلام لي كل بياك كلام لي كل تبعي كل بياك كلام كين هي بياك أفتبوه اللي حبولو يتلفت به قاده تاماي إنكي تندعورت كي مقالو اللي نسو سلاي براك قدا كاي كارمك كاي كونا نتاك عداتن على عهاي يحون وانا هنين مي عدو يسي لفلي داقي تعاقي كايسين كاسي سنوم لحيه اللي أقد حد بنا الدور توي سلاماي إسايكي ديمقراسي تونا عدالة اللي الدور تاكو هوي أو كاك تنبالته تنبرابرس اللي تعبيتي تا دور بردكاه يفرقن سياسة بارتيتي استرتم أفرقت نهركا كيه دولة تقراي ركا كالاي قانون دقر راعي قادو تبيا كتيه تن تقراي دايلو هيتا بانكي بحر مليون بري قبا بحتاحتنا حتو يأبم كينيا كوبير تبانكي سجال كورونا فيروس باجيت ما هي نفيديكي قدام هاي كونا ركاكيتكي مقالك عاصمة نهتان نيروبي لي أنغويتي وادو هايتم لكسن هنا الناس سنتي راقديني كما حلتا حقي لك دقرديك برنامج المحمدية يوسين عمبالا يولك بكم قرعاي معيك السوتينام